رجعت البيت لقيت واصلنا هذا الشيء الجميل. خلينا نبطل ونشوف. جايبين اكبر سكينة بالبيت. سلام بطل، سلام. سلم. يه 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 يه. بصراحة الكيس هذا لفت انتباهي. سلام. coconut water. طبعا قبل لا نعتمد الاعلان يدزوا لنا samples نجربهم، تالي نقرر اذا الاغراض هذيل معتمدة او مو معتمدة. بس بصراحة لحد الان الاغراض تشوق، ما شاء الله ال box متروس اغراض. انت وين رحتي؟ رحت اجيب الثلج. حق شنو الثلج؟ ال coconut water. اي وريني. طبعا هم شوفوا ال coconut water وانت وايد متحمسة. يلا بطلي، يلا صبي. حركات. شلونه؟ 10 out of 10. الحين انا بجرب. ما يحتاج اقول رايي. المهم نرجع الى شنو يبي لنا. حد زقرتي كشخه والله، يا سلام سلم. حركات والله. الخاتم هذا جايز لي من مساعة، شكله عجيب. المهم في وايد شغلات راح نجرب ونقول لكم راينا. صراحة كمية المنتجات والحركات. شوف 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 شنو داخل هذا. اوب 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 اوب. ما راح اقدر اغطي لكم كل شيء يا جماعة، ما شاء الله وايد اغراض. وبس والله بنتي طايحت لها تجارب هني. شنو قاعد تجربين؟ سلام. المهم يا جماعة راح نجرب كل منتجاتهم بالايام الجاية وراح اعطيكم رايي عن منتج منتج. وانتي بلشتي بهذا ها؟ عجيب والله. بالعافية. هذا الكيس وايد عاجبني. شنو هذا بعد؟ بد كل هالمنتجات هذا اول شيء بجربه. يلا شنو بتقولين؟ يا سلام. اختمها؟ بس والله. بس والله.